السلام عليكم. اليوم معنا هذا الرنج فيه له مشاكل تفتفة وضعف في السيارة، فبنشيك عليها ونشوف ايش صار معنا. بسم الله. طبعا اول شيء اول مرحلة للكشف الو بي دي قبل اي حاجة نشيك بالكمبيوتر ويبان معنا كل شيء بنشيك كله. طبعا السيارة فيها تفتفة بس ما تحسوها، ولكن ظهر على خفيف في الأمبير. طبعا هي مدينا 6 أكواد من 6، بس هي في الحقيقة 3 أكواد. يعني لو نلاحظ هنا آخر الكود عندنا الرقم هذا 0 E8 E8 هذا معناته كود موجود حاليا. ال PD هذا نفس الكود مكرر لأنه شيء موجود في الهيستوري. يعني مثلا لو موجود في الPD وما هو موجود بدون الPD معناته هذا ايش؟ شيء كان موجود وخلاص. يعني PD معناته previous detected، تم اكتشافه مسبقا. واللي بدون PD معناته خطأ حالي فعليا حاصل. مثلا ممكن نغير قطعة، مثلا نقول غيرنا الفيول بريشر سنسور وما مسحنا الأكواد، الكود ده حيروح بس حيفضل الكود اللي عليه PD اللي هو previous detected لين تسوي له كلير. فاحنا بنشيك على السيارة. أول شي بنسوي له كلير. المشاكل اللي بترجع معناته مشاكل فعليا لسه موجودة. طبعا لازم تطفي السيارة، سويتش يكون مفتوح يعني الطبلون يشتغل. نسوي ريد مرة تاني. نسوي كلير. طبعا هو بيقول فعلا لأنه ما مسح كل شي. ريد كلها راحت ما عدا حق الفيول بريشر سنسور اللي هو البي سيركت هاي. فاحنا ويش بنرجع نشغل السيارة ونشوف ايش الاكواد اللي ترجع مع التشغيل، لانه مو كل المشاكل ممكن السيارة تكتشفها بدون تشغيل. بسم الله. طبعا التفتفة لسه موجودة بحكم الكود حق البنزين اكيد، الا لو لا قدر الله في مشكلة في التقسيمة، لانه هذه ماكينة السوبر 400 لها تقسيمة الطرمبة مع تقسيمة التامن. طبعا ظاهر اللعب عندنا. نفرغ السيارة شوية وتطفي. طبعا كود الكام رجعت وكود الفيول اصلا ما راح من الاول. طبعا السوبر مشكلة. أول ما فكينا غطي الزيت الماكينة ارتاحت. ما شاء الله بدون غطا الزيت صافية، شبه صافية يعني بتعترض اهي.
بنشيك عليه وبنشوف ايش بيبان معانا.